بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم خوتنا المغاربة داخل أرض الوطن وخارج أرض الوطن، خوتنا الجزائريين والتونسيين والليبيين والموريتانيين وكاع الجيش اللي بشهدوا لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله، وجميع متتبعي محتوى السجون المغربية. تحياتي احتراماتي وتقديري لكم جميعا، وكاع الجيش اللي بشهدوا لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. صياما مقبولا، الله يتقبل منكم بمزيد من الأجر والثواب والمغفرة إن شاء الله. أم عيشة الله يتقبل صيامك، dédicace لك أم عيشة وخويا جبران أختي الصغيرة وخويا كريكيزة، تحياتي ليك خويا طرزان وخويا خليل والناس ديال فرنسا، خويا سي محمد والناس ديال الإنجليز، خويا شعيبة وجميع المتتبعين الأوفياء ديال قناة خوهم خليل النور. تحياتي واحتراماتي وتقديري لكم جميعا اخوتي، ربي يحفظكم والله يستركم وشكرا تسمحوا لنا على الغياب اللي تنغيب عليكم اخوتي. راه كيما تنقول لكم راه الويفي دابا انا عاوتاني تقريبا دابا راه 2:30 انا تندير عاوتاني فيديو بلاتي عاوتاني كيما العادة غادي نمشي نلوحو بواحد الطريقة، المهم نلوحو خصني نوصل لكم وصافي اخوتي الرسائل الميساجات والقصص وكل شيء اخوتي. المهم ما غاديش نبخل عليكم، المهم ولو ندير المستحيل باش كل العشية يوصلكم فيديو مع 9 ان شاء الله. اخوتي الحباب، نصائح لخوتي الشباب، الاقراص المهلوسه مربكت من ولا، الله يرحم الوالدين الى ما بعدوا منهم، الله يستر عليكم لما بعدوا منهم، راه ما غتشوفوا منهم حتى شي حاجة، راه غير طريق اتارس كما تنقولوا حنا، اتارس الدارجة ديالنا والسلوح ديالنا، اتارس الدغره تارس صافي، اتارس هي زعما الهاوية. هادشي اللي غتوصل ليه اخويا الشاب، لهذا اجتنب جنب هكا وجنب هكا وبعد من المشاكل ودير الراي ديال والديك، وراه ما عمرك غادي تخيب ان شاء الله. خوتي اليوم جيتكم بواحد القصة. اولا وقبل كل شيء، جومبو امير اللي معروف حتى هو صانع محتوى سجون، ولد بلادي ولد هادي. المهم هو راه اخ ديالي صغير، دوزتين انا وياه بلا ما نهضروا بلا هادي بلا ما نقولوا حتى شي حاجة. المهم واخا هو سيدي قالوا لي عباد الله، قالوا لي كدا راه هضر فيك بخايب بانني انا قلت فيه بانني باغي الريط الوحيد، بانني هادي داكشي ما منو حتى شي حاجة، خليتو تيهضر ما رديت عليه، ما هضرتش معاه حتى في الواتساب لدابا مازال ما هضرتش معاه، لدابا مازال ما تنهضرش معاه. واحد الصديق ديالي انا وياه تيهضر معايا وكدا تنقول ليه ما نهضرش معاه صافي، ما نرد عليه ما حتى شي حاجة، ولكن هزتني نفسي. علاش؟ هو فاش تيكلاشي عباد الله تيتكلاشا مع واحد وتيتكلاشا مع هذا وتيتكلاشا مع هذا وتيتكلاشا مع هذا، تنتفرج في الفيديو ديالو او ال live ديالو ولكن ما نديرش ال commentaire. علاش؟ يكلاشي واحد صديق ديالي دوز معايا خير السابق، زكوده اللي هو امير جومبو خويا وولد بلادي وربي اللي عالم، واكلين الطعام واكلين هادي. كلاشي دار فيديو دار قصة، نجيو ندير ليه commentaire ونقول ليه برافو عليك. المهم راه هو راه عارف شنو كاين، واخا الناس اللي بغاو يبلبلو الناس اللي عمرو هو بخير، زكوده راه بخير اخوتي جومبو امير اخوتي والله الا بخير، راه غير تيبقى من هنا ويهضر من هنا، هو شوية هكاك تيبقى يتوسوس صافي، تيبقى ها انت هادي انت هادي انت هادي انت هادي. ما هو راه نعم الرجولة ونعم قلبو بيض وانسان طيب. علاش انا بغيت نهضر؟ ماشي حيت زعما دار معايا هكا ولا دار معايا هكا ولا دار، لا لا لا، داك تيبقى الاخ ديالي هذاك، واخا جا يجي كاع يدير اي حاجة راه ما نقول ليه صافي ما نقدرش ناديه، ما نقدرش نوصل معاه شي حاجة خايبة، ما نقدرش نوصل. علاش؟ بالنسبة لولاد البلاد والجوره والوالدين وكلنا الطعام في الدار، دخل دارنا دخلنا لدارهم. المهم بلا ما نهضروا في هذا الموضوع هذا، ولكن باش يجي مول هاد، شوفوا اخوتي مول هاد القناة هادي ياك، شوفوا فيها مزيان هاد القناة هادي اخوتي، يجي وواحد من هاد مول القناة ولا ما نعرف يجي ويسب ويوجه اتهامات خطيرة لجومبو. لا. ما يمكنش. Clash انت وياه ما نهضرش، ولكن باش تقول عليه كلام ما كاينش، لا. باش تهينو في كرامته، لا، حشومه. باش تهينو في مرتو، في الشرف ديالو، لا، حشومه. باش تهينو حتى بولدو اللي مازال غا ملاك، حشومه. ولد الناس، تنهضر معاك انت اخويا الفاسي ومول القناة اللي غيتحمل المسؤوليه. راه هو داير المسائل ديالو، داير هادي، داير هز فيديوهات قبل ما يتحذفوا، قبل ما يتحذف الفيديو راه مهزوز الفيديو. هزيتو تا انا، بقى فيا الحال، هزيتو تا انا. فواس رجال، فواس عزيزين علينا، فواس تنموتو عليهم. انا بعدا فاس تنموت على فواسه، مدوزين معايا قبل ما نعرف الحبس، تنموت على فواسه، لحقاش 90 و91 و92 كلهم دوزتهم فاس، ما بين فاس وصفرو وبولمان وميسور، ميسور بولمان صفرو فاس، غادي جاي. رجل الخالة ديالي عنده القهوة في ميسور، تنخدم في ميسور ولكن دوزت بزاف فاس. كنت في الجنانات باقي صغير وتبارك الله طويل وهادي. المهم الصحة، الصغر ديالي باقي طويل، واخا باقي صغير، باقي شاب، ولكن صحيح تبارك الله. وكابر في واحد الحومه ديال مدينة الخميسات، اللي هي حومه بلا ما نقول لكم اخوتي، فيها كاع المجرمين والحباسه وهادي. معلمين حنا تا حباس، باقي ما شفنا حتى شي حاجه، باقي تنقراو. ما عليناش اخوتي. هنا فين خرجت من الدراسه، عمرت فاس بزاف. تنتسولم السينما الاندلس، تنمشي للسينما الاندلس، نمشي للسينما الملكي، ما خليت حتى قنت في فاس، بحومه بحومه. ولدابا عندي عائلتي في فاس، عندي جوج خوالاتي مجوجين كاينين، كاينه خالتي مجوجه في السعاده، جاو مات الجدة ديالي هنايا واحد العام. راه القصة ديالي شاركتها. كانوا هنا عندنا في فاس هاد الدراري الباسلين ديال ديك البلاصه، تمشي لديك البلاصه، خوالاتي في ديك البلاصة تيديروا لهم الدراري هاكا اللي مدوزين معنا في فاس وتيعرفوا. انا خالت خالي النور، الحمد لله كي تيتعاملوا معاها. علاش؟ حيت حنا زويونين. ولكن باش تجي انت وتوجه هاد الاتهامات الخطيرة للامير جومبو، تقول لي بانك انت دير groupe وتتنصب على الناس بان باش تجمع الفلوس تخرج خونا في الله كفاله، ياك؟ لا، راه صيفط لك بنادم 500 درهم، جبد شي وثيقة بان داك السيد اللي قال لك صيفط لي 50 درهم، جبد وثيقه، قول ها هي بان صيفط 50، هاد 500 درهم منين غادي تجي؟ ضروري يصيفط عليه ويسترن يونيون او وفاكاش او مونيغرام او المهم جميع المحلات ديال الصرف. راه غادي تجي الفلوس، تكون واحد الورقة تيشدها هذاك وورقة تيشدها اللي غيستسلم المبلغ المالي. هنايا انت ما عندك والو وغير تتهضر. عندك شي دليل، ورقه، وري، ماشي توري للناس ها هو هذا خوتي خو البنات. حشومه. خو البنات، شنو البنات عنده هو؟ هو راه بخير الحمد لله، راه مع مو تياكل مسكين طريف د الخبز، يقدر يخدم عساس. اش تعطيه القناه؟ هو راه ما تعطيه القناة والو، راه تيخدم خطره مع باه تاع عساس، خطره ما خدامش. وتقول لي بانك مرتك تتخدم عليك، لا صاحبي، ما تستفز ليه مرتو، مرتو شريفه، مرتو شريفه. اخويا الفاسي اللي كنتي تتوجه التهمة لجومبو بحال مع هاد الهضرة هادي، مرتو شريفه، عايش مع والديه دار وحده، شاد الدار الفوق هو ومرتو وولدو. راه منها تيدير بعض المرات الفيديوهات ديالو، حقاش انا تندخل لدارو تناكل ماكلتهم. دوك الناس الشرفان ما عايشينش في شي حاجة ديال هكا ولا هكا. مرتو تمشي تخدم عليك، لو تخدم عليك مرتك وانت غير جالس، لا ما غا جالس، ولا تيدبار، ينوض من هنا ويجبد من هنا ويجبد من هنا ويدخل من هنا، ما يدي ديال بنادم، ما يسرق ديال بنادم، تيجبدها بعقلو. فهمتيني يا السي الفاسي اللي غا بابا بابا بابا؟ حشومه صاحبي. ما نجبدلكش انا السمية ديالك ولا هادي، انا عيت تنوصل، انا بغيتك راه داك الشيء اللي درتي تيعاقب عليه القانون اصاحبي. هو داير بك شي حكاية وداير الاوديوات والفيديو وغادي. ايوا شكون في من غادي تجي؟ غادي تجي في مول القناه. هذا غادي تجي هاد مول القناة هو اللي غادي تجي فيه الضربه، حقاش انت ما عندكش دليل نهائيا بان هاد السيد هذا شد هاد المبلغ او دير هادي او دير هادي. وال live اللي درتو من مور هاديك اصاحبي، لا حشومه صاحبي، حشومه. تنعرف انا فواسه خوتنا، فواسه بعدا، انا فواسه عزازين عليا. قبل ما نضرب الحبس قلت لك، وفاش ضربت الحبس يضرب سيدي سعيد ديال عين قادوس ديال ايامات صدام، يضرب ديال صدام قديم، راه عين قادوس تحيد ليها الباب. راه الناس راه ديك الساعة تيكبو عندنا الخميسات. فواسه راه تلقوا بزاف السجون المغربية ولاو عطاو الحق السجين، كان السجين مهضوم في حقه. فاسا هما اللي ترعوا الحباسات د المغرب في ديك الوقت شحال هادي، ماشي زعما افتخار. وتحياتي لجميع كاع المدن اللي في المغرب، غير تنهضر لك انا على فواسه، فواسه حنان، فواسه حربيين، فواسه باسلين، زويونين، باش ما جيتيهم اصاحبي. وتوجه للسيد داك الكلام، لا صاحبي ما توجهيش بحال ها انت درتي خطا، راه واخا محيتي الفيديو راه الناس السلطات وهادي راه غيتراسلوا مع اليوتيوب، واخا حذفتيه انت درتي ليه القفل، راه واخا تحذفو بان راه الفيديو غيوصلهم كلامك، غيوصلهم كل شيء. هاد الشيء ديال هاد المجال هذا راه تطورات القضية، راه صورتك او اسمك او هادي او هادي او هادي تجبد، راك انت عارف شنو كاين بلا ما نقول لك. انت راك ولد داك الميدان، بانك انت راك صانع محتوى اللي قلتي هاد الهضرة هادي. تنهضروش حنا على مول القناة، تنهضروا عليك انت اللي قلتي هاد الكلام في جومبو. جومبو ماشي نصاب، جومبو ما ينصبش، جومبو ما يقولش لبنادم هادي، ولا جومبو ما تيرضاش تيقول تعطيني. ماشي انا جيت باش ندير الجومبو حيت زعما انا ويا واحد مجرد النقاش راه باش زعما نصبغو او باش يولي صاحبي او هادي او هادي، لا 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 لا، حيد ليا داكشي. جومبو الاخ ديالي وكبر معايا ودوز معايا واحد جوج المناتف او ثلاثة المناتف، دخلت لدارهم وبزاف عشت معاهم، جا دخلت لدارنا هادي. ولكن لا، هذا مجرد هذا بعيد هادشي هذا، واخا يبقى تا هكا نبقاو انا وياه بعاد هكا، ولكن ضروري هاد الرسالة غنوصلها. انا دابا جومبو ما هضرتش معاه مع مده، ما هضرتش معاه، عندي مرتو الواتساب وعندي كلشي، ما تنتسامعش معاه، ما تنتشوفش معاه كاع، ولكن شفت الفيديو ضرني خاطري، وقيلا راك دبرتي عليها ولد الناس. لهذا ديروا شي حاجة بيناتكم قدام هاد المتتبعين الاوفياء ديال خوهم خالد النور، المتتبعين الاوفياء في السجون المغربية، عافاكم قدامهم تنقول لكم بانكم اخوتي ديروا الماء منين يدوز بيناتكم بلا ما توصل القضية ديالكم شي حاجة خايبة. هو عنده دلائل كدا هادي كدا، انت الفيديو ديالو اللي داروا البارحين راه واقيلا تضرب ليه بسميتو كدا هادي، راه تحذف، عطوه انذار وهادي، ولكن حيت هو ما عرفش يهضر، ما عرفش يوصل الرسالة. انا دابا وصلت لك اخويا الرسالة، اخويا الفاسي، راه فاس عزازين علينا، راكم عزازين علينا، ماشي زعما على هادي ولا على هادي ولا، راكم عزازين علينا. دير اخويا معاه الملحة في الطعام، ديروا الماء من يجري بيناتكم، حاولوا تصالحوا بيناتكم بلا ما توصلوا لشي حاجة اللي لا يحمل عقباها اخوتي، توليو في المخزن. وهذا الشيء عندنا ولا تطور، راه هي صورتك في miniature ندير بك شكاية كذا كذا كذا، بزاف ديال الحوايج، لا كان القذف، لا كان هادي، لا كان هادي. هاد الكلام انت اللي وجهتي كامل لهاد السيد هذا وما عندك عليه حتى دليل، راك غادي تعاقب عليها صاحبي. اخويا الفاسي نديرك انا، راك واقيلا خويا الصغير لما خفت نكذب، راه 47 سنة لما خفت نكذب، راك خويا الصغير ودوزو معانا في فساد، وراه عاودت لكم وراكم متبعين القصص ديالي ديال مع الدراري خويا في فساد، لا اله الا الله. وانتم اخوتي راه اي واحد تيقول لي شي قصة راه ان شاء الله غنعاودها لهم، غير اليوم ضرني خاطري على هذا الموضوع، وبغيت نهضر وبغيت نشوف الا كاين شي ما يتصلح بين هاد الناس هادو. حنا هاد اليوتيوبرات ديال المحتوى، صناع محتوى السجون المغربيه، خص بنادم يبقى يوزن شنو تيقول، خصو يبقى يوزن شنو تيدير. حنا بغينا ننصحوا الشباب باش ما يطيحوش في داك الشيء ديال اللي طحنا فيه حنا، وتنعاودوا القصص لان كاينين المتتبعين اللي عزازين عليهم هاد القصص. كاين اللي تيتاسف، كاين اللي تيعجبوه باش بيفتخر. لا، ما يعجبوكش باش دير بانك قدوة او لا، ديرهم عبره لجميع المتتبعين اللي تيتبعوا محتوى السجون المغربية. لهذا اخويا الشاب، الله يكبر بيك، انت اللي قلتي هاد الهضرة هادي على جومبو. شو كديروا؟ كما قلت لكم، ديروا الماء منين يدوز، راه غادي تجي الدقة غير في مول القناة. انا ماشي تنهددك او هو صيفطني باش نقول هكا او انت مصيفطني لا، انا غير جومبو وصلاتو ديك الهضرة. انا فاس عزيزين عليا وفاس ما فيهمش بحال ما هكا، وهادي وصلت لي انت واحد الهضرة هنتي في كرامتو، هنتي في شرفو، حتى من طفل صغير قلتي فيه كلمة خايبة. لا، داك راه غير مالك اصاحبي هذاك. وشوف انت دابا هادشي كامل اللي قلتي، اجلس وضرب التفكير ديالك بان الفيديو كاين محطوط، حتى لو ما كانش محطوط او هادي، راه شركة اليوتيوب واخا تحذفو او اي حاجة راه غادي تجبد الفيديو، فهمتيني يا خويا؟ لهذا اللهم ديروا الماء منين يدوز بيناتكم باش ما تجيش الدقة في مول هاد القناة هادي. هاد مول القناة هادي، انا من المتتبعين ديالو، بقاش هو ولد واحد الحومه عشت فيها تا انا وهادي، ومهم وشتو وما عمرو دوز ولا معايا وهادي، ولكن شتو كدا وهادي تنعزو الدراري كاملين كاع صناع محتوى السجون اللي تنشوف فيديو بنادم ضرب فيديو عنده تبارك الله تنقول بخير، تنفرح، ما نحسدش وما نكرهش. انا فيديو درت قصة لقيت غير 1000 مشاهده، شو هذا فين وصل وهادي لا لا لا، لا يسهل على اي واحد اصاحبي. حنا كنا جينا نبقاو نقولوا الحقيقة في بعض السجناء وهادي وهادي وهادي، راه بزاف د الحوايج وهادي، ولكن اللهم من الاحسن نقولوا غير كلام زويون ونقولوا قصص زويونين. هذيك الحاجة اللي غنعاود عليها تكون خايبة ما نجبدهاش كاع نهائيا، ما نعاودش عليها، ماشي نعاود عليها هي خايبة ونردها زوينة، لا، بلا ما نعاود عليها كاع. لهذا خويا عافاكم ديروا الماء منين يدوز بيناتكم بلا ما توصلوا لشي حاجة كما قلت لكم لا يحمد عقباها. وتحياتي لك اخويا العزيز، وتحياتي لصاحبة القناة هذه، وتحية لفواسه كاملين خوتنا وحبابنا وصحابنا، و dédicace ليكم كاملين، dédicace من طنجة للقويرة وجميع بيضاوة، كاع اللي مدوزين مع كاع المدن المغربية، خوتنا المغاربة داخل أرض الوطن وخارج أرض الوطن، وخوتنا الجزائريين والتونسيين والليبيين والموريتانيين وكاع تيشتي لا اله الا الله محمد رسول الله، جميع متتبعي محتوى السجون المغربية، تحياتي واحتراماتي وتقديري لكم جميعا اخوتي، ربي يحفظكم صياما مقبولا اخوتي، والله يتقبل منكم بمزيد من الاجر والثواب والمغفرة اخوتي، ربي يحفظكم اخوتي. المهم الحلقة الجاية ان شاء الله نديروا شي قصة، والمهم انا ديما دفعوا لك الروس بخوكم خليل، ربي يحفظكم اخوتي.